السلام عليكم متابعينا الكرام، اليوم راجع لكم بخبر مفرح جدا جدا، مثل ما وعدناكم ومثل ما قلنا لكم في مقطع فيديو سابق انه اكو صار راح يصير زيادة في رواتب الرعاية الاجتماعية. اليوم نزل تصريح رسمي لوزير العمل والشؤون الاجتماعية احمد الاسدي. الخبر مثل ما تشوفون، السوداني وافق على رفع رواتب الحماية الاجتماعية. مثل ما قلنا لكم ومثل ما وضحنا لكم ومثل ما قلنا لكم من مصادرنا انه راح يصير زيادة في رواتب الرعاية الاجتماعية، زيادة كلش كبيرة. ان شاء الله بالايام الجاية راح تنزل التفاصيل، لكن لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل الاخبار وتكون لنا دعم حقيقي حتى نستمر بتنزيل اخبار مهمة لكم. تحياتي.